السلام عليكم، معكم شبوخ سعيد. تنرحبوا بالجميع، فتحنا ان شاء الله اليوم 4/1 l'agence فولاد التمام شارع حورية، قرب ال feu rouge طريق السوق. تنرحبوا بالجميع والناس اللي جات تسجلت اليوم ان شاء الله. انا باقي كاين هنا حتى العصا اللي تسجل غادي يكون عنده تخفيض ديال 5000 درهم. وتنرحبوا بالجميع، وعندنا جميع المسائل، جميع الثمنات مناسبة. الطيران اكادير المدينة ما كاينش ديال ال escale. خدمات، تنديروا الحج والعمره، تنديروا السياحة بحال تركيا، بحال مصر، جميع تنديروا هاد الدول هادو. وعندنا réservation ديال l'hôtel في جميع العالم، كلشي جميع تنرزفوا لوتيلات. لا، اختارينا Royal Maroc، هي مع من تتعاملوا، هي مع من تتعاملوا بزاف، لانه ما عندهم تقريبا الطيارة directe، ما فيهاش، ما تيكونش هذوك les escales، ما تيكونش هذاك التكرفيس ديال الطريق، surtout على حسب بعدا الحجاج. الحجاج نديرهم في رمضان تتكون الطيارة directe، وغير رمضان تتكون الطيارة تتمشي من اكادير حتى لكازا وتيديروا ال change في كازا. بالنسبة لعمره رمضان، شنو هما العروض اللي غتقدموا نتوما حاليا؟ دابا درنا التخفيض ديال 5000 درهم في ال programme اللي حاطه الشركة اليوم، دايرين فيها 5000 درهم. وعلى حساب les hôtels تيكون على قضية l'hôtel، الاثمنه تيقولوا على حساب l'hôtel وعلى حساب الناس اللي تيسكنوا في البيت. كاين اللي تيبغي البيت ديال جوج، كاين اللي تيبغي ديال ثلاثه، كاين اللي تيبغي ديال اربعة الناس، كاين اللي تيبغي ديال خمسه، كل واحد الثمن ديالها. بالنسبة للناس اللي كيشوفوا لكم في المملكة المغربيه، واش عندكم شي فرع اخر من غير هواره؟ كاين في إنزكان، كاين في الناظور، وكاين في تيزنيت، وتيزنيت هي الام، هي الاصل ديال مدينة ولاد تيماء. هذه واحد افتتاح محل ديال العمرة في شارع الحريه، وهذه بادره طيبة لهذا الاخ سي الحاج علي، وكنشكروه اللي هو جا من إنزكان وعنده المقر في إنزكان اكادير. كنشكروه بزاف، وكنشكروا كذلك ولد ولاد تيماء السعيد سي شبوخ السعيد اللي التحق به بمدينة ولاد تيماء اللي حل المحل في شارع الحريه. هذه بادره خير على الناس السكان ديال مدينة تيماء اللي غيمشي للعمرة، راه ما تلاش كازا، اكادير مكة، اكادير المدينه، ما تلاش ديك القضية بان يمشي بنادم يمشي مازال حتى للدار البيضاء ولا شي حاجة. وما دام البركة كنشكركم كلكم، مرحبا بكم عندنا في سوق البلد مدينة ولاد تيماء اللي فيها الفرع عندي، اللي بغى يجي مرحبا لهنا ولا ليه. هنا اثمنه بجد مناسبة، وكذلك تذاكر ديال الطيران جميع انواع العالم، ومرحبا بالجميع. سعيد اللي يتكلف المهام، نتشكر المشاركين كل ما غيدي لان بغيك اللي ديري يوم نقل الحاج سعيد اشبوق، اللهم بارك، اللهم بارك وزيد في ذلك. غنشكر الحاج سعيد اشبوق في الوكالة اللي رزم الاصفار، وكالة الاصفار لنقل المسافرين الحجاج العمرة والحج. راه نتمنى التوفيق ان شاء الله، راه نتمنى السداد، راه نتمنى الخير. العمرة والحجاج ودارت الشبوخ، ودارت الطبخ هذا اللي غيتكلف به سعيد الشبوخ اللي معروف كذلك. ونشكر الحاج اللي جاب لنا المولود الجديد مدينة ولاد تيماء. ونشكر الناس ديال الهواره والناس اللي كاينين في التاريخات ورحبوا بنا، وكنشكرهم بزاف، وكنشكر حتى الضيوف. شديتوش الزاوية مزيانه. صور غير صور. الحاج علي، الحاج علي، هذا السيد بغى يتسجل، خلينا انا. كنتمنى ان شاء الله نلقاكم في موعد وكنتمناو على الفرع. غنقولها لكم. انا كنعس، انا باقي نجي عندي كلشي. قلنا لك صاحبي ما كاينش يقدر 100000 ريال. صريح صريح. صريح فيه 100000 ريال ناقصه. باش نعرفوا. شريفة، وهذا عمل جليل، ديار قبلة للأبرار، قبلة للمحبين لبيت الله الحرام، وقبلة للمحبين للحرم المدني والنبوي، وقبلة إن شاء الله تعالى للزائرين الصادقين المخلصين. الخير مفتاح لأبواب التيسير، مفتاح لأبواب البركة، مفتاح لأبواب الغنى. هذه الوجوه كل الطيب، هذه حملة القرآن الكريم، هذا من أهل الله ومن الصلحاء ومن العلماء ومن الصادقين. الله سبحانه وتعالى لا يجعل الحضور ديالهم إن شاء الله تعالى سبب التيسير وسبب التسخير وسبب التسهيل. الله سبحانه وتعالى الله يكفيك ويجازيك. إلى كان الوالدين اللي ماتوا الله يرحمهم، اللي ماتوا في الحياة اللي يجعل فيهم البركة. هاد الناس اللي تيتعاونوا معك، الله يجعل بيناتكم الخير ويجعل بيناتكم الصدق ويجعل بيناتكم الإخلاص ويجعل بيناتكم المحبة ويجعل بيناتكم إن شاء الله تعالى الإخلاص والصدق إن شاء الله، ولا تنسوا الفضل بينكم، لا يربح شي من شي. الله سبحانه وتعالى يا ربي القدوم ديال هاد الصالحون يكون فال حسن إن شاء الله تعالى لهذا المكتب إن شاء الله تعالى، اللي يرزق لنا شي زيارة قريبة إن شاء الله تعالى إلى الحرمين الشريفين مع الصحة والسلامة والعافية والقبول. الله عند الناس. ويسرتها بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. طعام الشرب اللهم اجعله في ميزان القبول، اللهم ارحم به الأموات وأصلح به الأحياء. افطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. سيدي الحاج علي وسيدي سعيد، والله تعالى يبارك فيكما جميعا وأن يبارك في حركاتكما وسكناتكما. الله تعالى هذا المشروع وهذا المكتب الله يجعله إن شاء الله تعالى مكتب الخير والسعادة والهناء والتيسير من غير تعسير. اللهم افتح لهم أبواب التيسير وغلق عنهم أبواب الشر والتعسير يا ذا الجلال والإكرام. نسأل الله تعالى أن يتقبل منهم هذا الألف وارحمه وعافيه وأكرم نزوله. يا ربي اغفر ذنوبنا واجعل منازلنا بجنة النعيم نحن ووالدنا والمسلمين مع الأشياء بالتمام. يا رب برسول لا أرحمني فما ذكرتك إلا فرج ربي فاتح لي ثم الصلاة على المختار وهو شفيع هو تبيه ليغفر له مولانا العظيم ووالدنا وللشيخ كل آله وسلم. إن الأرض يرثها عبادي الصالحون. هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.